السلام عليكم. دايما باجيلكم بتحديات. طب الاول سلمي عليهم يا نورسين. ازيكم عاملين ايه؟ دايما باجيلكم بتحديات، يا اما باجيلكم بافكار حلوه قوي، افكار عن الام ازاي تتعامل مع اولادها، افكار عن طريقه التعامل بين الاطفال وامهم. مش هقول اطفال بقى، اقول انسات عشان الله اكبر بقت انسه. ومعاكم هنا على الميديا من 5 سنين، الحمد لله نعمه من ربنا. عمري ما طلعت ترند على حاجه غلط، وعمري ما عملت اعلان عن حاجه وفي الاخر طلعت حاجه مش كويسه. دايما الحاجات دي مهمه قوي عشان تبقى انت حد في الميديا صح والناس تبقى واثقه فيك. لازم الفكره اللي تعملها تبقى حاجه صح مهما جالي الاعلانات ومهما كانت المغريات اللي جوه الاعلان. وعلى فكره في اعلانات كتيره جدا بعملها تطوعا، لان انا شايفه ان القنوات دي تستاهل، او الصفحات دي تستاهل، او الناس دي تستاهل. زي قنوات كان اكل بيت، والناس كتير بتعمل طبعا مش روتين، وفي روتين محترم جدا برضو انا بشجعه، وحاجات هاند ميد، وكان في حاجات حلوه قوي. ولكن بقى لما اشوف قناه حلوه قوي وفيها طريقه شرح كويسه ومدرس مهتم وبيحاول يشتغل على نفسه، يبقى لازم اتكلم. اول حاجه المدرس ده مدرس بنتي، اسمه هشام عبد العال، مستر هشام عبد العال، من المدرسين المحترمين جدا. طبعا انا بنتي انا بحب دايما اديها مع مدرسين ستات الطبيعي زي اي واحده. لما نورسين قالت لي يا ماما انا بفهم منه في مدرسه كويس جدا وشرحه حلو جدا وكل البنات بتشكر فيه السنه اللي فاتت الكلام ده، قلت لها يا نورسين ما فيهاش مشكله، احنا يعني نجرب زينا زي الباقي. المهم بقيت اقعد معاها واشوف بيشرح ازاي. طريقته فوق الممتازه، شخصيه محترمه، انسان ملتزم. قبل ما اتكلم عن الشخصيه والانسان، بما انكم هنا صعب قوي انتوا تعرفوا البني ادمين غير عن طريق الميديا، فهو هنا عنده قناه على اليوتيوب اسمها مستر هشام عبد العال، اسمها من غير مستر، اسمها هشام عبد العال. عامل فيديو، انا الفيديو ده لما شفته انا قررت اعمل على طول فيديو عشانه. حقيقي الفيديو ده شدني جدا، الفيديو ده فيه اجتهاد يفهم اي حد المعادلات. يعني انت دلوقتي في ثالثه اعدادي عشان تفهمي المعادلات وتفهمي هو بيشرح يقول ايه. على فكره بيدي كل المراحل. اسمه لحل مشكله المعادلات، وعامل الهاشتاج اسمه مبسط العلوم. انا عايزه اقول لكم فوق الممتاز، فيديو رائع، فيديو ممتاز بجد. محتاجين نقف جنب القنوات الهادفه. لما تلاقي قناه هادفه وشخص هادف وبيشتغل على نفسه وبيتعب، نقف جنبه. وبعيد تاني ان انا مش هقول الوحيده، بس في زي كتير على الميديا ما بنعملش اعلانات لحد غير لما نكون واثقين ان الحد ده يستاهل، او على الاقل كمان ساعات بنتطوع كتير لقنوات زي مستر هشام عبد العال، بجد يستاهل. بنتي خدت معاه السنه اللي فاتت وكملت معاه الحمد لله السنه دي، الترمين نعمه من ربنا سبحانه وتعالى. هو انسان مجتهد، شخصيه كويسه جدا، ويمكن هو ومستر العربي من الناس اللي محببيني في المدرسه ومخليني اكمل فيها لحد دلوقتي، ومن غيرهم حرفيا بنتي ما كانتش كملت في المدرسه. حلو قوي لما المدرس يكون بيشتغل بضمير، مش حاسه ساعه والموضوع انتهى، يسمع ويشرح مره واثنين وثلاثه. مش لازم تاخدي عنده درس. بصوا حتى شايفين الشفافيه بتاعته، المعلومات اللي بيديها في الدرس هي نفس المعلومات اللي بيديها لك على قناته. كل اللي انا طالباه اتفرجوا على القناه، مش هتخسروا حاجه. اسمها هشام عبد العال. لو سمحتي يا نورسين عوجي لي الكاميرا، يعني خليها اقفي كده، اقفي واعمليها لي، يعني اعملي فيديو تاني. قناه مستر هشام عبد العال، هو مسمي القناه هشام عبد العال. عامل فيديو اكتر من رائع، فيديو ممتاز، محتاجين بجد نشوفه. اتمنى كل الناس اللي موجوده تعمل لايك وتعمل اشتراك على كل الفيديوهات، عايزين لايكات على كل الفيديوهات. عايزاكم تروحوا على الفيديوهات وتكتبوا له ان احنا جايين من ناحيه ماما نور او من عيله ماما نور. هتفرحوني وتفرحوا قلبي، يستاهل بجد والله يا جماعه. عايزه اقول لكم انا ولا مره طلعت ترند، ولا قلت لكم انا اتجوزت واتطلقنا وسيبنا بعض والنهارده ما اعرفش انا عند بيت اهلي، ولا الكلام الفاضي ده خالص. اعتقد ان احنا الناس الحمد لله الحمد لله نعمه، احنا دخلنا الميديا باجتهاد، ولما بلاقي قناه كويسه انا بتكلم عنها. اي حد عنده كمان قناه كويسه هيكتب لنا في التعليقات، بس هيكتب لنا في التعليقات ويروح يعمل اشتراك لمستر هشام عبد العال. اتفرجوا على الفيديوهات، انا اتمنى ان انتوا تستفادوا. مبسوطه جدا وده شرف ليا ان انا اتكلم عن قناه كويسه من غير ما يطلب مني ولا اعلان ولا اي حاجه. بس لما بلاقي حاجه حلوه انا لوحدي بتكلم، وانتوا عارفيني كويس، انا مش جديده عليكم. القناه اسمها هشام عبد العال. مين من عيله ماما نور هيروح ويقول له ان احنا من ناحيه ماما نور او من عيله ماما نور يا مستر هشام. بالتوفيق لحضرتك، وربنا يديك الخير لكل مجتهد النصيب. وربنا زرع في قلبي ان انا بجد اتكلم عنك بالحب ده، لان انا شايفاك شخص مجتهد ما شاء الله، والاحترام والاخلاق اللي عندك تخليني اتكلم عنك 10 فيديوهات قدام. ربنا يديك الخير كله يا رب والسعاده وبالتوفيق ان شاء الله. كل الناس اللي موجوده هنروح على قناه مستر هشام نعمل ايه؟ هنعمل لايكات وهنعمل كومنتات واشتراك، وهنكتب له ان احنا من عيله ماما نور. اتمنى تفرحوني زي ما انا ان شاء الله بفيدكم. مع الف الف سلامه.